بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم شرحنا كيف نجيب الكولين كارد النادرة اللي هي راح تجيبها في التحدي من تحديات برنامج كول اوف ديوتي على الجوال. راح تحمل البرنامج ذا من ابل ستور ولا من جوجل بلاي او متجر هواوي الصيني، اتوقع انه موجود. اذا ما موجود تحملونه مكرك. تمام. بعد ما تحمله تدخل عليه، تسوي تسجيل دخول في الحساب حقك، ولازم حسابك كول اوف ديوتي يكون مربوط في حساب البليزرد او حساب السوني او حساب الاكس بوكس عشان تقدر تحصل على الكولين كارد هذا واكثر من كولين كارد. في تحديات بعد واكس بي. تمام. هنا بيعطيك الاحصائيات وما ادري ايش. بعد ما تسوي تسجيل دخول راح على قائمة الاوبس، بعدين فيو ريوردز. تمام. تضغط عليها راح يطلع لك، يقول لك المركز الاول راح يحصل على كولين كارد و30 دقيقة اكس بي في لعبة بلاك اوبس كولد وور، وفي مودرن وورفير راح ياخذ كولين كارد. تمام. هذا المركز الاول كلن ياخذها. المركز الثاني راح ياخذ 30 دقيقة اكس بي في كولد وور ومودرن وورفير، وبرضه المركز الثالث في كولد وور ومودرن وورفير. لا، هنا اقل، هنا بيعطيك 15 دقيقة مو 30. فالمركز الأول طبعا الكل يبيه أكيد. أول ما تدخل شوفوا لاحظوا مركزي أنا وين، الرابع. تمام. مركزي الرابع لأني أنا مسجل في السكواد هذا، سجلت عندهم. لو تلاحظون أصفار، بس الأول اللي هو سكيلز جايب 25 من التحديات، يعني جالس يخلص تحديات. طبعا لازم السكواد يكون صاحي. مثل ما تلاحظون أنا ذا اللي أنا الحين مركزي 4 في السكواد حقي، كنت المركز الأول ترى، بس ما حد اجتهد وما حد يشتغل وأنا منهم طبعا، فما ارتفعنا، نزلنا وفي ناس تعدونا. اللي هو لو تلاحظون 66 هذول جايبين ومحصلين التحديات اللي هي عدد القتلات. تمام. انت يا طويل العمر شوف لك سكواد صاحي، يعني إلا تختار واحد من السكوادات هذه تدخل عليه، بعدين تحط جوين تو سكواد، اتوقع زي كذا مكتوب الكلمة، تضغط عليها ابد يجونك على السكواد مهما كان. بس المشكلة لازم تشد حيلك، يعني لازم تجيب عدد قتلات او شيء، لان مثل ما تشوفون هنا ايش كتب لي انا، باتل رويال كيلز، يبي عدد قتلات في الباتل رويال اللي هو والوار زون. متى ينتهي التحدي؟ ينتهي التحدي بعد 6 أيام 18 ساعة. لو تلاحظون كاتب تحت مينيموم 25 قتلة أو أكثر، كل ما تجيب أكثر كل ما ارتفعت تحت بالتوب 3، ولازم تكون منهم عشان تاخذ على الجوائز. والمركز الأول راح ياخذ كولين كارد. طبعا هي والله صعب شوي، لكن يبيلها شدة حيل. أنا أقول أفضل لكم تجون قبلها بيوم، ولا قبلها ب15 ساعة، ولا قبلها ب11 ساعة زي كذا، وتشيكون تشوفون من التوب من التوب 3 هو الأول، تسوي جوين عليه وتصير منهم وتروح تخلص التحدي اللي عليك. لازم تخلص التحدي اللي عليك، يعني ما يكون صفر نفس الشباب اللي تحت ذولي، لا لازم يكون نفس الشباب ذولي اللي فوق 38 22 نفس التحدي اللي مكتوب لك 25 جيب 25 وفوق اللي تبي. طبعا إذا سويت جوين السكواد، تمام، جوانت على السكواد، ما راح تقدر تطلع منه مثل حالتي أنا الحين. لو بروح المركز الأول ما أقدر أجون عليه، خلاص راحت علي. حاولوا تجيبون الكولين كارد النادر هذا والله يوفقكم. وهذا كان الشرح. أفتك، تبلي تعليق إني أفتك، ولا تنسون تشتركون بالقناة عشان تشوف كل جديد، تفعل زر التنبيهات. وعندي منتدى في اليوتيوب في القناة راح أنزل فيها الأخبار ومن هذا القبيل. ويعطيكم ألف عافية، فمان الله.